How can we multiply? How can we divide two algebraic fractions? How can we find the domain of the multiplicative inverse of an algebraic fraction? ازاي نعمل multiply؟ ازاي نعمل divide ل two algebraic fractions؟ كمان هنتعرض لنقطة مهمة جدا بتتسأل فيها في الامتحان، ازاي تجيب الدومين للمultiplicative inverse of algebraic fraction. First example بيقول لي f of x equals x plus 1 over x squared minus x minus 2 times x squared plus 3x minus 10 over 3x squared plus 16x plus 5. خد بالك أول خطوة إنك أنت هتعمل يا مستر factorization بالنسبة للفراكشن الأولاني وبالنسبة للفراكشن التاني. يبقى أنا هقول له ال f of x يا مستر is equal to x plus 1 دي هتنزل زي ما هي، والإكسبريشن اللي تحت هيبقى x minus 2 times x plus 1 سهلة جدا، وبعدين times بالنسبة ل x squared plus 3x minus 10 يبقى 2 times 5 وال5 هتبقى positive، يبقى أصبح يا مستر x plus 5 times x minus 2 over بالنسبة للإكسبريشن ده هيعذبك شوية لأنك أنت هتستخدم المقص، لكن أنت في إيدك ممكن ما تستخدمش المقص ودي أنا شرحتها قبل كده. هاخد 3x squared plus 16x plus 5، هاخد 3 أعملها times ال5 يبقى هتبقى عندي x squared plus 16x plus 15، وابتدي أعمل factorization عادي جدا، هتبقى x plus 1 times x plus 15. أنا عملت multiplying by 3 هرجع أعمل divide by 3 يبقى ال 1 divided by 3 تبقى 1/3، 3 هتنضرب في ال x يبقى أنت عندك 3x plus 1 times x plus دي divided by 3 يبقى x plus 5. يبقى خلاص أنا هعملها 3x plus 1 times x plus 5. قبل ما تعمل يا مستر cancel out common factors لازم تكتب الدومين، هتقول the domain is or the domain is equal to مستر r difference بالنسبة للset of zeros ل two denominators. من هنا هتختار ال 2 ومن هنا هنختار ال -1، من هنا ال x هتطلع بال -1 over 3 ومن هنا ال x هتطلع بال -5. خلاص تبدأ تعمل factorization. في بوينت مهمة جدا، انت كنت زمان لما كنت بتعمل factorization يا مستر او cancellation سوري بالنسبة للتو fractions كان كل fraction لوحده في الادنج والسبتراكشن، لكن هنا ممكن تعمل cancel out common factors مع التو fractions مع بعض. يعني ايه؟ يعني انا هنا عندي x minus 2 تحت بالنسبة للفراكشن الاولاني وعندي x minus 2 up هنا في الفراكشن التاني، يبقى انا ممكن اشطب ال x minus 2 مع ال x minus 2 وكذلك اشطب ال x plus 5 مع ال x plus 5 وكذلك اشطب ال x plus 1 مع ال x plus 1. اصبح الفراكشن الاولاني عبارة عن 1 times الفراكشن التاني equals مستر 1 over 3x plus 1. يبقى خلاص يبقى ال f of x in the simplest form is equal to 1 over 3x plus 1. يبقى دي simplest form اللي انا هستخدمها لإيجاد اي value او إيجاد صورة اي value باستخدام الفانكشن. طيب هو عايز ال f of 0، الزيرو يا مستر تبع الدومين بتاعي، يبقى انا اقدر اجيب ال f of 0. هتضطر تجيب ال f of 0 يعني هتشيل ال x وتحط بدالها 0 ده هيتلاشى، يبقى ال f of 0 equals 1. يبقى دي اول واحدة. تاني واحدة عايز f of -1. لو احنا بصينا لل -1 يا مستر هلاقيها مش ضمن الدومين، الدومين كله r ما عدا ال -1 وال 2 وال -1 over 3 وال -5، وبالتالي هقول له f of -1 is undefined. مهم جدا، ولذلك هو بيقول لك هات يا مستر ال f of 0 وال f of -1 if possible. يبقى خد بالك ان الفاليوز اللي هي مش موجودة في الدومين على طول الفانكشن او صورتها باستخدام الفانكشن يا مستر هتقول عليها undefined. next exercise ده يا مستر division. الديفيجن هتحولها لمالتيبليكيشن. احنا درسنا قبل كده لما قلت لك a over b divided by c over d. كل اللي عليك انك تاخد الفراكشن الاولاني multiply الريسيبريكال بتاع التاني، يبقى انت بتحولها الاول لمالتيبليكيشن، بعد كده بتتعامل معاها عادي جدا. طيب بالنسبة لل f of x انا هحولها الاول اول خطوة لمالتيبلاي، وخد بالك وتعامل معاها بكل وضوح وكل صراحة، وابتدي حولها لمالتيبلاي الاول قبل ما تعمل يا مستر فاكتورايزيشن. يبقى اصبح ال f of x is equal to x squared minus 9 over 2x squared
plus 3x. انا خلي بالك لسه ما عملتش factorization. بعد كده هعمل multiply يا مستر 4x squared minus 9. خد بالك ان انا بجيب الريسيبريكال للفراكشن ده over 3x squared plus 6x minus 45. كل اللي عليك بقى هتبدأ تعمل factorization زي ما خدنا قبل كده، اتحولت لمultiply. x squared minus 9 انا اقدر اعملها x plus 3 times x minus 3. the difference between two squares. بالنسبة ل 2x squared plus 3x انا ممكن اخد يا مستر ال x as a common factor، هيبقى لي 2x plus 3 times 4x squared minus 9 the difference between two squares، يبقى 2x plus 3 times مستر 2x minus 3 over مستر. خد بالك هنا ان انت عندك 3 as a common factor، يبقى انا هاخد 3 as a common factor، هيبقى لي x squared plus 2x minus 9. سهلة جدا. or minus 15 سوري، لان ال 45 divided by 3 equals 15. هترجع تعمل تقول له ال f of x is equal to. خد بالك ان ده لازم تعمل له factorization، ده ممكن نعمل له factorization، هيبقى 3 times 5 وال 5 هتبقى positive. يبقى هكتب ده كله تاني معلش، يبقى x plus 3 times x minus 3 over يا مستر x times 2x plus 3 multiply 2x plus 3 times 2x minus 3 over. خد بالك ان انت عندك 3 times، هتاخد ال expression ده x times x 3 times 5، ال 5 هتبقى positive زي ال middle term بالظبط، وال 3 هتبقى negative. قبل ما تعمل cancellation او cancel out common factors او remove ال common factors لازم تكتب الاول الدومين. الدومين هنا مختلف شوية، هتقول له r difference. كنت زمان بتاخد set of zeros بالنسبة للدينومينيتورز، لكن هنا مستر هناخد set of zeros للدينومينيتورز الاتنين معانا، وكمان يا مستر ما تنساش النوميريتور بالنسبة للفراكشن التاني اللي هو ايه يا مستر؟ اللي هو الريسيبريكال للفراكشن التاني. يعني بالنسبة للفراكشن التاني بتاخد الزيروز from the numerator and from the denominator، يعني من الاتنين up and down. بالنسبة لهنا ال x equals 0، بالنسبة ل 2x plus 3 يبقى ال x هتطلع عندي negative 3 over 2. من هنا ال x ب 3، ومن هنا ال x ب negative 5. تعالى ناخد بالنسبة للنوميريتور، هيبقى عندي 2x plus 3 equals 0، يبقى ال x عندي ب negative 3 over 2، يبقى ان كتبتها مش هكتبها كمان مرة. طيب بالنسبة لهنا يا مستر هتبقى 3 over 2، ما كتبتهاش يبقى انا هكتب 3 over 2. خد بالك من البوينت دي مهمة جدا. بعد كده هتبدأ تعمل simplify. خد بالك بقى 2x plus 3 up and 2x plus 3 down، يبقى دي ممكن تتشطب مع دي، و x plus 3 يا مستر دي ال x minus 3 مع ال x minus 3 دي برضو تتشطب. طيب عندنا أصبح عندنا هنا x plus 3 times مستر 2x minus 3، يبقى أنا أقدر أكتب ال f of x in the simplest form is equal to، خلاص ما عادش فيه common factors، x plus 3 times 2x minus 3، يبقى x plus 3 times 2x minus 3 over يا مستر. خد بالك هنا عندك x وعندك 3 وعندك x plus 5، يبقى 3 times x دي أقدر أكتبها 3x مضروبة فيه يا مستر x plus 5، يبقى دي simplest form بالنسبة للفانكشن. next exercise بيقول لي n of x equals x squared plus x plus 1 over x، وهنا x squared minus x over x cubed minus 1. دي multiply، يعني أول خطوة على طول هتكون الفactorization. بالنسبة لإكسبريشن x squared plus x plus 1 يا مستر ده ما ينفعش نعمل له factorization، وده هينتج من ال x cubed minus 1 لما تيجي تعمل له factorization. يبقى أنا هكتب إن ال n of x is equal to الفراكشن الأولاني هيستنى زي ما هو x squared plus x plus 1 over x times، من هنا أقدر أخد common factor اللي هو ال x، هيبقى لي x squared minus 1. كان ممكن عملتها على طول x plus 1 times x minus 1، بس أنا هعملها على الخطوة التانية over يا مستر x minus 1 times x squared plus x plus 1 اللي هو ده هيتشطب مع ده، بس أنا لسه هكمل الفactorization.
يبقى x squared plus x plus 1 over x times x times x plus 1 times x minus 1 over x minus 1 times x squared plus x plus 1. بالراحة على مهلك عشان ما تغلطش. يبقى هكتب الدومين ما تنساش، يبقى r difference يا مستر من هنا الاكس ب0 ومن هنا الاكس ب1 ومن هنا مفيش values. خلاص يبقى ال n of x is equal to cancel out common factors x squared plus x plus 1 هيروح مع x squared plus x plus 1. كمان عندي الاكس هنا هتروح مع الاكس هنا و x minus 1 هيروح مع x minus 1. خد بالك ان الدينومينيتور خلاص راح، او الفراكشن الاولاني 1 times x plus 1 يبقى ال n of x is equal to x plus 1 ودي simplest form. بالنسبة للفراكشن التاني نفس اللي عملته هنا هنعمله هنا، ودي multiply، يعني انا هبدأ اعمل factorization مباشرة. يبقى هقول له ال n of x يا مستر is equal to x cubed minus 1 لسه عاملينها حالا ل x minus 1 times x squared plus x plus 1 over يا مستر ال x as a common factor هيبقى لي x minus 1 بس مش x squared x minus 1 times يا مستر x plus 3 over x squared plus x plus 1 هتستنى زي ما هي x squared plus x plus 1 مش هتتشطب. يبقى خد بالك هتكتب الدومين، يبقى الدومين بتاعها هيبقى r difference من هنا الاكس ب0 ومن هنا الاكس ب1 ومن هنا مفيش values للاكس. بعد كده هتعمل simplify، يبقى ال n of x is equal to x squared plus x plus 1 هتروح مع x squared plus x plus 1. كمان عندي حاجة تانية ال x minus 1 مع ال x minus 1 يبقى باقي لي او الفراكشن الاولاني يفضل تكتب 1 over x. بالنسبة للفراكشن التاني هيبقى x plus 3 over 1. خلاص يا مستر كل اللي عليك انك هتضرب ال two fractions في بعض. 1 times x plus 3 equals x plus 3 x times 1 equals x. يبقى انت ال n of x يا مستر in the simplest form equals x plus 3 over x. Next exercise بيقول لي n of x is equal to 3x minus 15 over x plus 3 divided by 5x minus 25 over 4x plus 12. هو هنا بيأكد على ال common factors يا مستر في الفاكتورايزيشن. يبقى انا هعمل ال n of x is equal to، ممكن اختصر شوية، انا هعمل الفراكشن الاولاني زي ما هو يا مستر بس هعمل له فاكتورايزيشن. يبقى 3 times x minus 5 over يا مستر خد بالك x minus 5 3x divided by 3 equals x 15 divided by 3 equals 5 over x plus 3 multiply. هكتب 4x plus 12 فوق واعمل له فاكتورايزيشن. هاخد ال 4 common factor هيبقى لي x plus 3 وداون هاخد ال 5 مستر as a common factor يبقى 5 مضروبة في x minus 5. خلاص هكتب الدومين يا مستر r difference من هنا ال x بنيجاتيف 3 ومن هنا ال x ب 5 ومن هنا ال x بنيجاتيف 3 انا كتبتها مش هكتبها تاني خلاص. يبقى خد بالك ما تنساش انت بتاخد ال two denominators وما تنساش تبص على النوميريتور بتاع الفراكشن التاني مهمة جدا. يبقى خلاص ال n of x هعمل simplify. خد بالك ان ال x plus 3 وهنا x plus 3 وكمان عندي common factors x minus 5 مع ال x minus 5. خلاص ما بقتش عندي common factors هنا 3 over 1 وهنا يا مستر الفراكشن التاني هيبقى 4 over 5. مفيش common fractions يبقى ال n of x is equal to 3 times 4 over 1 times 5. 3 times 4 دي يا مستر ب 12 و 1 times 5 دي 5 يبقى 12 over 5. ممكن تكتبها 2 مستر 2 times 5 equals 10 و remainder equals 2 over 5. يبقى كده انت كتبت simplest form. next fraction برضو نفس النظام. انا هكتب ال n of x is equal to هعمل factorization للاولاني. طبعا هنا 1 times 3 و 3 هتبقى positive يبقى x plus 3 times x minus 1 over x plus 3 وبعدين times. خد بالك بقى انك هتتعامل مع reciprocal. ال x plus 1 ده هيستنى زي ما هو كتبته، هو كان denominator خليته numerator over x squared minus 1 تقدر تعملها x plus 1 times x minus 1 دي difference between two squares. هتكتب الدومين يبقى r difference من هنا ال x بنيجاتيف 3 ومن هنا ال x يا مستر هتبقى بكام؟ هتبقى بنيجاتيف 1 ومن هنا ال x هتبقى ب 1
وفوق هتبقى بنيجاتيف 1. خلاص انا كتبت نيجاتيف 1 مش هكتبها تاني. يبقى ال n of x is equal to، خلاص اعمل cancel out common factors. اول حاجة ال x plus 3 مع ال x plus 3، بعد كده ال x minus 1 مع ال x minus 1 وال x plus 1 مع ال x plus 1. يبقى الفراكشن الاولاني كانسلد كله مستر، يبقى بقى 1، والفراكشن التاني برضو بقى 1 معايا. يبقى ال n of x is equal to 1 in the simplest form. Next exercise بيقول لي n of x is equal to x squared minus 12x plus 36 وكمان x squared minus 6x، والمسألة عندي multiply، يعني أنا مش هتعب في أي حاجة، بس لازم الأول ألفت نظرك لشيء مهم جدا، إن أنت عندك 36 minus x squared هنا. دي احنا اتعرضنا عليها في الاديشنز يا مستر والسبتراكشن. عشان تسهل عملية الفاكتورايزيشن لازم تاخد نيجاتيف 1 as a common factor. النيجاتيف 1 ده ممكن تحطه up and down زي ما يريحك، لكن انا هحتفظ بيه في الدينومينيتور مفيش مشكلة، ومنساش معايا وانا بضرب ان هنا عندي نيجاتيف 1، ما تنساش الحتة دي مهمة جدا. يبقى انا هقول له ال n of x يا مستر is equal to x squared minus 12x plus 36. ده perfect square trinomial. طب انا هعمله ازاي؟ هعمله x minus 6 whole squared over، من هنا هاخد ال x common factor هيبقى لي x minus 6 multiply الفور من هنا common factor يا مستر، يبقى هيبقى لي x plus 6. سهلة جدا. طب ومن هنا هاخد نيجاتيف 1 common factor، خد بالك هيبقى لي x squared minus 36. دي اقدر اعملها x plus 6 times x minus 6. بعد كده هكتب الدومين، يبقى الدومين r difference. من هنا ال x بزيرو، من هنا ال x ب6. من هنا يا مستر خد بالك بقى انك هتساوي ده يا مستر بزيرو، النيجاتيف ساين مش هتأثر في اي حاجة. من هنا هيطلع بنيجاتيف 6. طب ومن هنا يا مستر هيطلع ب6، كتبتها مش هكتبها تاني. يبقى خلاص ابدأ اعمل cancel out common factors. ال n of x is equal to السكوير هيضيع ال x minus 6، وخد بالك انت عندك x minus 6 اهي، هتضيع مع x minus 6 هنا كمان. طيب في حاجة تاني x plus 6 مع x plus 6. طيب هنا اصبح الفراكشن عندي 1 over x times الفراكشن التاني هيبقى 4 over negative 1. مهمة جدا. يبقى اصبح ال n of x is equal to النيجاتيف دي مهمة جدا، اصبح 1 over negative x. يفضل دايما تحط النيجاتيف في النوميريتور، يبقى negative 1 over x، ودي in the simplest form. اخر اكزامبل معانا x squared minus 3x plus 2. ده divide، يبقى لازم يتحول يبقى multiply. مهمة جدا. يبقى انا هكتب ال n of x is equal to، خلاص يا مستر الاولاني 1 times 2 وال2 هتبقى نيجاتيف، او الاتنين هيبقوا نيجاتيف لان الاخير عندك بوزيتيف، يبقى نيجاتيف 1 ونيجاتيف 2. يبقى اصبح x minus 1 times x minus 2 over 1 minus x squared. دي ممكن تسهل على نفسك، يا اما تاخد نيجاتيف ساين as a common factor وتعملها x plus 1 times x مستر minus 1، يا اما تعملها 1 plus x times 1 minus x. الاتنين واحد، لكن انا هاخد نيجاتيف ساين as a common factor وابتدي اعمل لها factorization ل x plus 1 times x minus 1، وبعدين اعمل multiply. هاخد الدينومينيتور واعمل له factorization up. خد بالك 1 times 5 equals 5 والسم عندك 6 والاتنين هيبقوا نيجاتيف، يبقى 1 يبقى x minus 1 times x minus 5. مهمة جدا. over 3x minus 15 هاخد ال 3 as a common factor هيبقى لي x minus 5. سهلة خالص. يبقى هكتب الدومين، يبقى r difference. خد بالك من هنا الاكس هتطلع بنيجاتيف 1، ومن هنا مستر الاكس هتطلع ب1 والنيجاتيف ده مش هيأثر في حاجة، ومن هنا الاكس هتطلع ب5. وخد بالك بقى داون اند اب، هنا هيطلع ب1 كتبته، وهنا يا مستر هيطلع ب5 برضو كتبتها. يبقى خلاص يبقى انت كتبت كده الدومين. باقيلك بس تعمل simplify cancel out common factors x minus 1 مع x minus 1. طيب عندك هنا x minus 5 وهنا x minus 5 برضو مع بعض. طيب هنا x plus 1 مفيش x plus 1، هنا x minus 2 مفيش. يبقى خلاص الفيرست فراكشن هيبقى x minus 2 over يا مستر ممكن تدخل يا مستر النيجاتيف ساين هنا over يا مستر 1 minus x
multiply السكند fraction هيبقى x minus 1 over مستر 3. يبقى خلاص ال n of x in the simplest form is equal to x minus 2 times x minus 1 over 3 times ممكن نكتبها مفيش مساحة 1 minus x. خد بالك بقى انك انت عندك x minus 1 وهنا 1 minus x، انت تقدر تخلي دي x minus 1 زي ما هي وتحتفظ بالنيجاتيف ساين اللي انا عملت لها distribute. فانا ممكن اكتبها كالاتي n of x is equal to، سهلة مفيش مشكلة، x minus 2 ممكن تعمل حاجة وترجع في كلامك تاني وتغيرها بحيث انك تطلع شكل السؤال كويس. x minus 2 times x minus 1 over هاخد من هنا نيجاتيف ساين او نيجاتيف 1، يبقى هتبقى عندي نيجاتيف 3 مضروبة في x minus 1. عندك ال x minus 1 وال x minus 1 هيروحوا مع بعض مفيش مشكلة. يبقى خلاص يا مستر يبقى أصبح عندي x minus 2 over negative 3 in the simplest form، يبقى equals x minus 2 over negative 3. وبكده يبقى أنت كتبت simplest form. بكده يبقى احنا انتهينا من درس النهاردة، نلتقي على خير إن شاء الله في revision unit 2. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع أصحابك وسبسكرايب في القناة.